اليوم على اليوم جيت بموضوع جديد. هو ماشي موضوع، هو سي ان بون بلان. قبل ما نبدا اول حاجه نفهمكم جو بونس غادي يكون على جوج اجزاء باش نهضر على كل شيء. الوغ هذا الجزء الاول غادي نهضر لكم المهم على 3 4 تروك، ولا بروشين فوا ان شاء الله نهضر على حوايج اخرين ومواقع اخرى. الوغ اول حاجه كنطلب منكم الاشتراك وتفعيل الجرس، حيت كاينين شي بنات ما كيوصلوهمش لي نوتيفيكاسيون ديال الحوايج اللي كنحط. الوغ هادشي كيزيد يشجعني ومازال نعطيكم بزاف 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 ونتقاسم معكم اي حاجه انا استفدت منها، اي حاجه انا عارفاها وبغيتكم حتى نتوما تعرفوها وتستافدوا منها وتبروفيتيو منها، علاش لا. الوغ بنات فرنسا عندنا بليزيور سيت اللي كتقدري تشاركي فيهم، كتبوستي لا كانديداتور ديالك و كوم كوا tu tentes ta chance. فوالا، حيت ماشي كلشي كيربح وماشي كلشي ما كيربحش، يعني غادي تسجلي وغادي غادي تسناي، مي كاين الربح، كاين الربح، حيت بالدليل بانني انا يعني فوق ما كنشارك بليزيور فوا كنربح، يعني ماشي غير حيت ربحت المره الاولى ما غاديش يعاودوا يصيفطوا لي، لا. نزيد نشرح لكم، كاين موقع نهضر لكم على اهم موقع واللي زوين بزاف واللي تسجلت فيه دابا مده قيل هادي عامين وانا مسجله فيه. كيصيفطوا لي دي برودوي اللي زوينه، اللي داخله في اطار الاقتصاد، بانك ما غاديش تقدي مثلا تاخدي هذاك لو برودوي، هذاك لو برودوي بهذاك الثمن الحقيقي ديالو. غادي نقول لكم على من كنهضر مثلا على بحال هكا بارفان ايدول. انا هذا توصلت به غراتوي بور تيستي ابري بور دوني لافي ديالي. كيفاش كتبداو؟ كتدخلي للسيت simplio.fr، غادي نخليه في لا باغ دانفو لتحت، و كتلقاي المهم كتسجلي كديري المعلومات ديالك، ومن بعد كتلقاي بليزيور بعد دي زانفورماسيون كتعمريهم، و من بعد كترجعي لاكاي كتشوفي كيكون بزاف ديال الحوايج، كيكون برودوي ديال التجميل، كيكونوا بحال دغنيغمون كانوا العاب الاطفال، كيكون ماركات ديال بحال مثلا اديرما لا روش بوزاي نوكس، مهم لي مارك زوينين، لي مارك اللي غاليين باش غادي تاخديهم، مهم شي حاجه بحال هكا، مهم بليزيور ما عنديش في الراس، كاين كافي، كاين مهم دو تو، نتوما غادي تدخلوا وغادي تشوفوا ابري كتشوفي انت شنو بغيتي. ما غاديش بغيتي ديريهم تبوستولي فيهم كاملين اللي كيكون مثلا متاح، حيت كيديروا اون دات كتكون مكتوبه كوم كوا هذا ها فوقاش غيبدا، ها فوقاش غيتسالى، والانسكريبسيون مفتوحه. كتبوستولي الانسكريبسيون ديالك، و ابري هما منين كتربحي كتعاودي كيوصلك ان ميل لا بواط ميل ديالك كوم كوا فيليسيتاسيون فوالا راكي غانيونت، و كيصيفطوا لك لو برودوي اللي نتيا بوستوليتي ليه. بحال بالنسبه لي بارفان، انا هذا كما قلت لكم ربحته، وهذا حتى هو ربحته، هذا اولمبيا ديال بارفان، حتى هو بجوج بهم. مي هادو البنات كيكونوا دي كومباني سيكريت اللي ما كيتعطاوش لي ليان لكل شيء. ابري منين كتكوني كتربحي كيبقاو يصيفطوا لك ان ميل كيكون اونيك ديالك. مي البنات شنو كنديروا؟ كنبقاو نعطيوه لبعضياتنا، و كان باش كيكون ربح على الجميع. فوالا، هذا هو سامبليو زوين وسيكوريزي البنات، حيت كاين بنات اللي كيسولوا كيقول لك لا ما تقدش نعطي لي زانفورماسيون ديالي، لا ما كاين حتى شي مشكل، راكي تقدري
تسجلي فيه، تقدري تبوستولي فيه كما قلت لكم. ما فيه حتى شي مشكل. من بعد منين كيوصلك لو برودوي هما شنو كيطلبوا منك، حيت كاين غيقول لي حنايا شنو المقابل، واش غيعطيوك مثلا ان بارفان ديال هاد يعني بون فالور تيل فالور مثلا غالي، شنو انا غادي شنو غيطلبوا مني، حيت كاين بزاف عاوتاني البنات اللي سولوني كيقولوا لي ايوا وانا شنو غادي ندير في المقابل. انت غديري لهم لا بوب تو سامبلومون، ولكن غادي ديري الحاجه لا في ديالك اللي كيفاش غنقول لكم يعني صحيح، ما غاديش تكذبي انا عجبتني ما عجبتنيش ما عجبتنيش، يعني ماشي ما عرفتش ماشي لا فان دو موند. بحال هذا انا جاني مجهد بزاف، جاني مجهد مي كوميم يعني كيعجبني، يعني نقدر نديرو مثلا في البرد مره ولكن غير شتا وحده تكفي. هادشي كامل انت كتكتبيه. هما في الاول كيطلبوا منك كيقولوا واش عندك ان كونت فيسبوك، واش عندك تويتر، واش عندك انستغرام، واش عندك اون باج ولا ان بلوغ ولا. المهم هما في الاول كيطرحوا الاسئله ديالهم عليك، انت كتقولي مثلا ها شنو عندي ها شنو ما عنديش. ابري هادشي اللي كيطلبوا منك في المقابل. و بيان سور هما رابحين حيت غادي تعطي لافي الناس اخرين غادي يشوفوا لو برودوي. وبحال مثلا لو بارفان راه كان مازال ما خرجش للسوق، يعني نتيا كتيستيه قبل الناس. الوغ هاد لو فات بانك انت كتيستيه انا هذا عجبني بزاف، خفيف وعجبني بزاف، ها هو الدليل بانه ضربت فيه النص. ملي كتعطي لافي ديالك سا دون اونفي الناس الاخرين بانهم حتى هما يتيستيو. الوغ هنايا كترفع النسبه ديال الشراء لا سوسيتي، يعني كاين بليزيور تروك هما راه كيربحوا، هما رابحين منك، يعني ماشي عطاوه لك صافي تقولي لا وتخوفي ولا. انا البنات راه عامين دابا وانا مسجله فيه، راه كاينين بنات تبارك الله راه مسجلين من شحال هادي من 7 سنين و 8 سنين وما تقاسموه مع حتى شي واحد. وكاين اللي قلبو كبير بحالي كما كيبغي الخير راسو، كيبغي حتى شي الناس اخرين حتى هما يستافدوا. الوغ انا صاحبتي هي اللي كانت فاتني به، الله يجزيها بخير. و فريمون صافي بليزير بانك تقاسمي شي حاجه مع الناس الاخرين. هذا بالنسبه لسامبليو البنات، انا غنخليه لكم. ابري كاين ميزافون بروميير هانتو لي مارك زوينين. هذا كان ديال نيكد، هذا سيتي ان فون دو تان، هذا ان غلوس، هذا انتي سيرن. هذا ميزافون بروميير البنات ماشي خاص ماشي اي واحد يقدر يتسجل فيه، خاص يكون فيه لي زانسكريبسيون محلولين مفتوحين باش كل واحد يقدر يدخل واحد اخر. يعني خاصكم تسناو مثلا اون بيريود اللي تكون لي زانسكريبسيون مفتوحه. والبنات الا كانت لي زانسكريبسيون مفتوحه انا غادي نكتبها لكم، غنكتب لكم ان بون بلان دخلوا ونحط لكم اللين وباش كلشي يبروفيتي. حيت انا ما عرفتش كيفاش ندير نوصل الفكره. انا ما عنديش علاش غادي نخبع طونك سي ان سيت اي بروبوز دي برودوي غراتوي، الناس كاملين يقدروا يستافدوا منهم، علاش ما تستافديش؟ تو طون تا شانس. الا ربحتي كان بها، ما ربحتيش ماشي مشكل، مره اخرى. هاد السيت كيحط دي برودوي توب دو توب، كاينين دي بارفان حتى هو كاين برودوي هادو كوسميتيك كاين ولي بون مارك كتستيهم. راه لو سيت راه ميزافون بروميير، يعني كتستيهم نتيا قبل الناس. ومن بعد حتى هو في المقابل كيطلب منك بانك تكتبي غير لافي ديالك، فوالا تو سامبل، يعني ما كاينش شي حاجه كومبليكي البنات، ساهل ساهل ساهل. ونهضر لكم على ثالث واحد ونوقف الفيديو باش ما يجيش طويل. ثالث واحد هو لو بوتي مارسيي. لو بوتي مارسيي كانوا صيفطولي شي كارطه، دخلت للسيت ديالهم تسجلت. وكاين واحد لو كوان ديال لي امباسادور، لو بوتي امباسادور جو بونس الا بقيت عاقله، المهم امباسادور. و كتسجلي فيه كتعطي لي زانفورماسيون ديالك. او ابري كيديروا دو طون ان طون مثلا شي حاجه باغا تيستيها، يا لي جيل دوش يا لي شامبوان يا المهم بليزيور تروك. بحال دابا مثلا انا كنت ربحت هذا سي ان كونسونطري دو جيل.
هذا اللي كنت انا اختاريت الورانج بيو بومبلوموس. هذا صيفطوه لي مع دي بون دو ريدكسيون دو 1 اورو. هنا كان واقيلا شي جي يوتيليزي وباقي لي هنايا واقيلا شي 5 ولا 4. فوالا باش منين تمشي مثلا كارفور اوشون تقدري تستعمليه، عندك ان اورو دو ريدكسيون كتنقص لك من لو برودوي منين كتشريه. يعني فريمون رابحه بانني نتيستي واحد الحاجه ولو فورما ديالو عجبتني بزاف. يعني نقدر نديه معايا مثلا الصفر، نقدر نديه معايا الا كنت غادا شي مدينه اخرى وغادي نكون في لوطيل ولا. يعني فريمون بوتي فورما، ولكن راه سي ان كونسونطري. يعني راه غير انتي تقول انا اسيت غير مره واحده باش نشوف كيفاش داير، وابري باش عطيت لافي ديالي. ولي بون ريدكسيون كيما قلت لكم كينفعوا بانك تاخدي من سوبر مارشي، من المغازان ب ان بو موان شير 1 اورو. باه سي دي سو ماشي غير هكاك. فوالا البنات هادشي اللي كاين. انا تقاسمت معكم نو باقي واحد حتى هو، ومن بعد نعطيكم وحدين اخرين. راه كاين بزاف البنات، انا غادي نتقاسمهم معكم في الجزء الثاني ان شاء الله. وهادشي كامل غير باش ما يكونش الفيديو طويل. و ما تنساوش فعلوا الجرس و الاشتراك. فوالا هذا فيشي هادو كانوا دي زامبول. فوالا فيهم بور فيتامين سي و فريمون زوين. كنت هو اسيتو مازال ما كملتش مي زوين حتى هو. الوغ كتدخلي السيت ديال فيشي حتى هو وكتسجلي فيه، ومن بعد كاين عاوتاني البلاصه ديال فين باغا تيستي، وكيصيفطوا لك كيقولوا لك ها شنو مثلا كاين هاد الفتره واش تبوستولي. كتشوفي نتيا واش حاجه كتانتريسيك كتبوستولي، الا ما عجباتكش ما بغيتيهاش ما عندك ما ديري بها صافي ما كتحطيش. وانا غالبا كنشوف صراحه يعني ماشي اي حاجه نجيبها ونحطها ما كاين لاش. خاصني نشوف واش انا باغاها، واش نحتاجها، واش انا عندي بشره حساسه، واش غادي توالمني ولا نقدر مثلا نجيبو غادي نعطيه لختي مثلا. يعني بحال هكا اولا باش يكون ان برودوي بحال سامبليو. البنات سامبليو الا كان شي حاجه اللي غادي تفيدك انت، شي حاجه غادي تربحي فيها يعني كتهمك. اما لما كانش غادي يهمك يعني ما كاين لاش تبوستولي هنا وهنا وهنا وهنا. راه دي فوا كيكونوا يعني بليزيور كومباني في سامبليو. مي ما كنديرش كلشي، كندير غير اللي انا مهتمه به، غير الحاجه اللي انا باغا. ولو سيت راه عطيتو كاين بزاف ديال البنات صحاباتي اللي عطيتو لهم، وكاينين اللي ربحوا وكاينين اللي مازال. انا اش كنقول لكم كيسيون دو شانس. يعني بنادم ميطونطي لا شانس ديالو. انا راه ماشي كنربح يعني كل مره مي فوالا كنربح يعني با مال دو فوا ربحت ودي تروك زوينين اللي اكتشفتهم اللي عجبوني، اللي ما مشيتش خلصتهم بالثمن غالي وفي الاخر ما عجبونيش بعدا ما بقاش فيها الحال. فوالا البنات هذا هو الفيديو ديال اليوم. بغيت نتشاركو معكم وفتكم بهذا الشيء، والمره الجايه ان شاء الله نحط وحدين اخرين. وفوالا هادشي اللي كاين بنات، وبصحتكم وراحتكم. وإلا عجبكم الموضوع مازالين باغيين شي حاجه بحال هكا دي بون بلان خليولي تعليق. وفوالا نهاركم مبروك البنات.